انا جامع مقدس وانت ملها، مش ملتك روحي وانت ملها، ويا اسرائيل اطبع وانت ملها، ولا ارد لك بعد وتقول لي. والان مع الطيب الضرغام ابو ازل. الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليك السلام ورحمة الله. أقول جروح بفرقتك يا حبيبي هاميت، حي باق ضميرك عدل. هاميت ابن ملجم فراقك طبر، هامت راسي والنزف والنوح بيه. عشنا ويا الفقر دوم احنا صورة وصوت، عشنا ويا الفقر دوم احنا صورة وصوت، مثل أعمى وعصا يفارقنا بس الموت. وسرى بينا الحزن من انكتل هابيل، من آدم اكل تفاحة بالبسكوت. عشنا ويا الفقر، عشنا ويا الحزن، عشنا ويا الألم، عشنا ويا الهضم دوم احنا صورة وصوت، مثل أعمى وعصا يفارقنا بس الموت. وسرى بينا الحزن من انكتل هابيل، من آدم اكل تفاحة بالبسكوت. العمر جبناه خسارة نقول ربحانين، نضحك بالشكل بس القلب مكبوت. ذلة بذلة نقضي للعمر بس نوح، نسولف بالكرامة الشارع لنا بيوت. وعوج الدنيا، عوج الدنيا تمشي كان مشي العرجان، تقضيها بصبر تهدي لك التابوت. الراحة وما تلوق علينا مثل العيد، عيد وبالمقابر ينقضي بأحزان. وما نملك بس حرة ضمايرنا، وما نتلوق ونمدح خلق إنسان. وحتى الميل بايق من دقايقنا، نحكي المن إذا حتى الزمن خوان. حتى الميل بايق من دقايقنا، نحكي المن إذا حتى الزمن خوان. كان بحر الهموم والدنيا والحضريح، وسفينة احنا ويطقنا الروج عكس الريح. والبخت قبطان السفينة يسوق بالمقلوب، حتما نغرق ومن يسمع احنا نصيح. الصبر مفتاح الفرج، يعني الفرج مقفول بعد شصبر، والعشرين راح السيح. كاف من الصبر مليت، والعشرين راح السيح. اما البطاقة الثانية تقول: اركاض ركضنا الوقت ما ادري ليش، وبد ما مقسوم لو بعمره استراح. انا من الغبشه اتريق هموم، ويبدي يومي باللهط من الصباح. اركاض ركضنا الوقت ما ادري ليش، وابد ما مكتوب لو بعمره استراح. انا من الغبشه اتريق هموم، ويبدي يومي باللهط من الصباح. انا من قد الركض اغلب غزال، ولو يجيني الليل حسرات ونياح. ومن يجيني الليل حسرات ونياح، يعني مقسومة عليه كان اعيش. اركاض ركضنا الوقت ما ادري ليش، ابيض انا وسومرت من هالشموس، بوجه ماكو فياي واتشوى وادوس. من الشغل تعبانة ديم فرقسات، وعلمتني الدنيا اشكال الدروس. حيل تعبني الوضع وهموم جيش، اركاض ركضنا الوقت ما ادري ليش. صح نمت جوعان معتبره صيام، ما عين غير مترسه وافطار عام. قطرة الغيرة تذبها يفطروك، بدون هاي القطرة ما تسوى السلام. واللي باع القطرة نايم على الريش، اركاض ركض من الوقت. هذا كل الحكي بس الله كريم، باكر افضل باكر نحصل طحين، خبزه ناكل طيبة من عرق الجبين. باكر تغرد بلابل والعجاف تمر مزن، والندى يقبل وردنا ونمضي ونعوف الحزين. والفراشات الجميلة تلعب بجو الصبح، تمطر الدنيا ترافة وبعد ما نسمع ونين. ونبني مستقبل طفلنا نريد عيش، ونبني مستقبل طفلنا بلا حروب نريد عيش. كاض ركضنا الوقت ما ادري ليش، وهي دنيا مين ما صدن كفخ. وفرض مفروضة علي مثل الصلاة، خشبة كني يابسة ومنخورة حيل، هيك واصل مرحلة بهاي الحياة. وهي دنيا مين ما صدن كفخ، وفرض مفروضة علي مثل الصلاة، خشبة كني يابسة ومنخورة حيل، هيك واصل مرحلة بهاي الحياة. مثل هرج السوق بالي وش يصير، وادري ما ارتاح بس وقت الممات. واللي نصحك يجي يسولف شيش بيش، اركاض ركض من الوقت. ما ادري ليش، وسلامتكم.